زول. سلام سلام، مساء الخير، مساء الخير عليكم، مساء الخير، مساء النور، مساء الأنوار. السلامة كاع في الحباب، واش راكم؟ كاش سخانة، كاش برودة؟ رانا طاكسي. مرحبا، سلامة، شكون معايا؟ زور. هيا روحوا معايا تحوسوا. تقصى notification هكي. كاين بزاف لايفات. مرحبا بك، عسلامة عسلامة سلامة ولدي الشمنتورة. Thanks for like like، شكرا. دخلوا زوج، واحد دار like واحد لا لا. معليش معليش معليش. السلام، واش راكم؟ السلام. نشوف في التعليقات شكون اللي دخل. عطيتو لي برك البصمة وخرجت ولا كيف؟ كاش البرد، كاش سخانة؟ حنا البرد عندنا وكني بسمير سمير بسمير نغالا نسلوسو déjà كيغي. هيا روح تفرجا إذا كاينة تدو ميكولي بول كلاب. هيا روحوا معايا. That's nice. هذاك كلاب كاين هاي les old people، كيف نقولوا بالعربية؟ ناس كبار يلعبوا هنا. شوفوا نقدم شوية برك. عسلامة، مرحبا بك. وديك صوفيان، عسلامة صوفيان. هيا هم انت بديت تكتب، لا الاخرين دخلوا وخرجوا، طلعوا وخرجوا. عشت هادو راهم يلعبوا، واسمها هادي؟ ما نعرفش واسمها. السلام عليكم، حفل موفق مينا. شكرا شكرا، بالتوفيق ان شاء الله. يعطيك الصحة سفيان. كيف واش راك؟ لاباس عليك؟ سلامة، مرحبا. لي دخل دوك تاني راهم يدخلوا. شكرا على البصمة تاعكم. هاكو تشوفوا هادو شيوخ، ماشي الشيوخ، هم في كلاب يلعبوا في bowling bowling. ما يدخلوليش التعليقات، ما يطلعوش، ما حبوش يطلعوا، معليش. هيا نخليهم نمشي شوية. نمشي نمشي إحدى أشجار. ال live مفتوح، اللي يحب يدخل. مع السلامة. واش راك سفيان؟ كاش جديد؟ روحوا ديكم معايا، تروحوا ديروا shopping معايا. ماشي shopping كبير، shopping صغير. نروح على Turkish shop، هذا هو لاتاي لاتاي تي تي تي. صافي الحمد لله، ما شاء الله سيدي، الحمد لله الحمد لله. Okay. هاي بريطانيا العظمى. هذه هي بريطانيا العظمى. هنا البلاصة هذه معمرة بالهنودة الصوماليين والجزائريين. هاي واسمو قهوة تاع الجزائريين هنا. هاي La Vieille Café ها معمرة، ها ماشي معمرة، لا ماشي بزاف. في ثلاثة فيهم أربعة، ماشي معمرة. هذه هي دزيري، pizzeria، sandwich، La Vieille Café. هيا رضوان الزول فلاون الزول رضوان، مرحبا بك. السلام ومرحبا يسي يا رضوان. راني نمشي شوية في بريطانيا العظمى. شوفوا القهوة هذيك تاع الجزائري فيها غير 4 الناس، وتاع القوار. شوفوا شوفوا القوار، شوفوا même الهنودة يضربوا الكاس. شوفوا شوفوا هم يشربوها. هذا بار هذيك. Yes, brother. How are you? All right? Honey, what's going on? Yeah, good. You're all right, babe? هذه هي هذه السلامة. باش رضوان رضوان الزل فلاون يا جماعة. السلامة سفيان. صبرينا سفيان اهلا خويا. لحظة يسمى صبرينا، سلامة صحتك. الجولة الجولة ولا كيف ما على باليش كيف نسميها. أنا نمشي برك هكذا باش نروح نجيب لاتاي، ما عنديش لاتاي. هاي لك بريطانيا العظمى. هيا منا ايه هادي هادي نجيبها. صحتك الجولة صحتك. صبرينا مرحبا بك، لاباس عليك؟ هاي بدات لي الكحة، الريح ما حبش يروح. هذه هي هذه. راني ماشية ال shop هذا التركي، نحبط شوية الكاميرا. هاوليك طوماطيش هنا 1019 وبلاص عند تركيا هذا 1019 دورو، بصح بلايص وحدة أخرى 96 دورو. هادو يغلو. خير ربي عندهم يجيبوا، بصح غاليين par rapport الاخرين. هاي الرمان، هاي نروح الشمال داخل. شنو هذا؟ نحبط شوية الكاميرا. هاو الدلاع، يا الدلاع رضوان، وين راه الشعب؟ ها بريطانيا خالية، ماشي خالية، ها busy، شوف ماشي خالية. عاود الدلاع، ها شوف هادي déjà متقوبة هنا ودوك يبيعوها. كاين معلوش باش نزيدو شوية لها الفار على بالك. ها هنا يقطعو فيه. ندخل. هاي Turkish shop، كيف يديرو هنا. جبت غير حاجة. ها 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 توالم واسمو الفار داخل دوكا. عندهم فيران على بالك، سيتو هنا. اها هاي كاين واحد الجزائري هنا، هو اللي يبيع في اللحم، يبيع في اللحم هنا. اللي يعرف لاتاي يقول لي شكون مليحة. انا نجيب هادي واسمو جوهر Green Amber، نجيب مرة هادي مرة هادي. Okay، هاو بدا يغنيو هنا. ولا نروح puisque كاين موسيقى هنا. ما كاش جزائري هذاك هنا، قبايلي اللي يبيع هنا. السنة بيعو دلاع مثقوب، شتو يعني راهو direct ماشي مصنع كيف حنا. برك حنا، برك حنا نزيدو عليها. خالد مرحبا بك، اهلين بالحضور. اسم السن خالد اتي انا هيا لي زينة. Okay ندي هادي وخلاص، هيا نفريها معليش. كاين هادي كاين هادي. اخرى تاع la Chine، هذه تاع المغاربه، normalement مليحه، ترحب بيك الجنه. voilà، شوفوا اسمو اسمو تاع الجزائر، انا اللي جبتو من الجزائر هايل. شوفوا واش يجيبوا لنا هنا. هذا شحال يبيعوه؟ 4000، صافي 5000 زعما. كاين هذا تاني ماشي مليح، شوفوا الداخل. والثاني هذا ناشف ماشي مليح. هذا 4000 تو تاع تونس ماشي، بصح لاخر ما كاشو. OK. तब फोटो ले लेना. هذاك مليح، ما كاشو هنا. كاين هذا، شتيه هذاك المليح ما يجيبوهش هنا. العسل تاع الجزائر، دقلة نور الغالي، هذاك ما كاشو. بارك الله عليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام وبركاته. أهلا خالد خويا الجنة. OK. القازوز تاني، قازوز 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 يا عزوز. هاو قازوز اللي عندنا هنا. شوفوا. بس. ما كاش تاع تاع الجزائر، ما كاشو جيبوه زعما في رمضان. ها الخبز تاعهم تاع الطوك غير هاك. تشوفوا البيتزا تاعهم كيف يديروها. اكل ما كاش، ما تاكل والو، ما عندها والو. شوف هذه ثقيلة. ايوا انا ما نديش، جبت pita bread تاع الهنودة. شوفوا ونجيب تاع القمح هذيك، ونجيب ما نجيبش هذا. هاي الحلويات، الحلويات تاعهم حلا. تونس عندهم التمر كيف بعني، كيف بعني تمر فتان زوين. مريم مرحبا بك. كلشي زوين في الموجود، bien sûr رخيص رخيص، بصح ماشي مليح الداخل، ماشي مليح هذاك. دوك كان عندي الوقت نحلها تشوفها الداخل ماشي مليحة. نص فيهم يكون واسمه خاسر. هاي الحلويات تاعهم، الحلويات شريتها مرة لقيتها واسمو تريح واسمو شغل حلوة هذيك كي تبقى قديمة. من بعد ما وليتش نشري عندهم. حطوها هنا قريبة باش تتباع، ما تمشيش بزاف. هاي ال gaufrette مازالها عزيزة عندي. ال gaufrette كل مرة يديروا لها offre. هنا الفرق الوحدة. gaufrette اللي عنده سخانة نعطي له واسمه هذيك البحرة. هاي البحرة وها كيف واحد خلاها مسكين ولي تاع وليدو عصار. هيا نبعث لكم الهوا منا. نعيمة مرحبا بك. زوين. سلام، درتي like؟ بالتوفيق. درت like، صحيت، انا عم بالي ما درتوش. كل زين، ماشي زين. هيا ندير لكم الهوا منا هنا. حنا البارح كانت غير 6. okay، دار دار باهي. This is cheese. Fromage. Yeah. What do you need? Only this. In the bag? No. It's okay. It's fine. I think give me a small bag. Yes. 5 pieces. चार पूरा box. नहीं, ये half है, 10 है ना, 20 का आएगा। okay. نخرج نخرج، خرجت هرب هربة الهربة. وذا كيفاش هاد اللي فيه ما تخلص shopping الا غتخلصو، لازم تخلص ال sachet هذاك تاع بلاستيك. هاي نروحو واسمو الحانوت تاع الهنودة هذه باش تشوفوا الزلابية. الزلابية، هاي الزلابية، شوفوا هاي نخرج خرجة الخرجة درجة بدرجة. هاك نضحك هادو. حنا سخانة راهي. احنا لا لا، والله البرد، الريح بارد، ولينا لغطة تاع الشتا. معلش، يعطيك الصحة على وريدات مريم. البارحة ضربت الشتاء، يعني تقول كيما هو اسمه انه كيما الشتاء. وين وين باركا هذا شغل بلادو ودارو، باركا في double line. كنا نلقاوه تما يعطولو 500,000 fine. هذه حانوت تاع الهنودة. صافا. ਉਹਦਾ ਨਾ ਅਸੀਂ ਮਕਾਨ ਬਣਾਇਆ ਸੀ ਨਾ, ਮੈਂ ਲਾਹੌਰ ਬਣਾਇਆ। هاي شوشادو ما عندناش حنا. شوفوا ما تشوفوش اسمه. هذه عندي في ال jardin، عندي جديدة درتها، coriander، شيش تاع الشوربة. anyway نزيدو نمشو. واش قالت مريومة؟ رضوان راكي تمشي وحدك. وحدي مع مني مالا بعث له شوية برودة. ان شاء الله يجي البرد خير، بعثوا لنا البرد. والله ماشي خير، ماشي مليح هذا، والله يمرض. ما حبش ينحي، يعني حكمت لنا كاع كحه هذيك، ما حبتش تروح. الصباح كي نوضو يعني واسمو انت normalement تفهم قبايلية السنة وكث دقدق واسمو عيانين. نايمة ربونا منور، رضوان منور، منورين. هاي الطوموبيل شابة. ها الله الله. ديكم تنحو شي ديرو تفاطيكم. هاو الشناوة كيف يديروا. شوفوا شوف هذا، هذه فرغة هندية، فرغة داخل ما كان حتى واحد. بصح واسمو الهنود الشناوة هادو معمرين. شوفوا واش يديروا كاع، فارتين كلش، wax، gel polish. شوفوا ال shop تاعهم معمر. لازم لك rendez-vous. هاي القهوة تاع الجزائريين، هذه قهوة تاع الجزائريين. هاكو تشوفوا شحال الناس فيها، مازال ما جاوش. اليوم الأربعاء عندهم يلعبوا ال football هنا في اسمه، داروا groupe يجيو كل أربعة يلعبوا ال football. بارك على خرجة ديالك زوينة بالصحة والهنا. صحيت مريم. غنمشي حتى هاي. هذا واسمه الجامع، الجامع تاع المسلمين، Muslim Center. هاو الجامع تاعهم تاع المسلمين، المسلمين. يروحوا كاع، ماشي غير العرب، باكستان كاع، الصوماليين. تقريب المغرب راهم يجروا.